أضحى التنائي بديلا من تدانينا، وناب عن طيب لقيانا تجافينا. ألا وقد حان صبح البين صبحنا حين، فقام بنا للحين ناعينا. من مبلغ الملبسين بانتزاحهم حزنا، مع الدهر لا يبلى ويبلينا أن الزمان الذي ما زال يضحكنا أنسا بقربهم قد عاد يبكينا. غيظ العدا من تساقين الهوى، فدعوا بأن غص، فقال الدهر آمينا. فانحل ما كان معقودا بأنفسنا، وانبت ما كان موصولا بأيدينا. وقد نكون وما يخشى تفرقنا، فاليوم نحن وما يرجى تلاقينا. يا ليت شعري ولم نعتب أعاديكم، هل نال حظا من العتبى أعادينا؟ لم نعتقد بعدكم إلا الوفا لكم رأيا، ولم نتقلد غيره دينا. ما حقنا أن تقروا عين ذي حسد بنا، ولا أن تسروا كاشحا فينا؟ كنا نرى اليأس تسلينا عوارضه، وقد يأسنا، فما لليأس يغرينا؟ بنتم وبنا، فما ابتلت جوانحنا شوقا إليكم، ولا جفت مآقينا. نكاد حين تناجيكم ضمائرنا يقضي علينا الأسى لولا تأسينا. حالت لفقدكم أيامنا فغدت سودا، وكانت بكم بيضا ليالينا. إذ جانب العيش طلق من تألفنا، ومربع اللهو صاف من تصافينا. وإذ هصرنا فنون الوصل دانية قطافها، فجنينا منه ماشينا. ليسقى عهدكم عهد السرور، فما كنتم لأرواحنا إلا رياحين. لا تحسبوا نأيكم عنا يغيرنا، أن طالما غير النأي المحبين. والله ما طلبت أهواؤنا بدلا منكم، ولا انصرفت عنكم أمانينا. يا ساري البرق غادي القصر واسقي به من كان صرف الهوى والود يسقينا. واسأل هنالك هل عنا تذكرنا إلفا، تذكره أمسى يعنينا. ويا نسيم الصبا بلغ تحيتنا، من لو على البعد حيا كان يحيينا. فهل أرى الدهر يقضينا مسعفة منه، وإن لم يكن غبا تقاضينا؟ ربيب ملك كأن الله أنشأه مسكا، وقدر إنشاء الورى طينا. أو صاغه ورقا محضا، وتوجه من ناصع التبر إبداعا وتحسينا. إذا تأود آدته رفاهية توم العقود، وأدمته البرى لينا. كانت له الشمس ذئرا في أكلته، بل ما تجلى لها إلا أحايينا. كأنما أثبتت في صحن وجنته زهر الكواكب تعويذا وتزيينا. ما ضر أن لم نكن أكفاءه شرفا، وفي المودة كاف من تكافينا. يا روضة طالما أجنت لواحظنا وردا، جلاه الصبا غضا ونسرينا. ويا حياة تملينا بزهرتها منا ضروبا
ولذات أفانينا. ويا نعيما خطرنا من غضارته، في وشي نعمى سحبنا ذيله حين. لسنا نسميك إجلالا وتكريمة، وقدرك المعتلي عن ذاك يغنينا. إذا انفردت وما شوركت في صفة، فحسبنا الوصف إيضاحا وتبيينا. يا جنة الخلد أبدلنا بسدرتها، والكوثر العذب زقوما وغسلينا. كأننا لم نبت والوصل ثالثنا، والسعد قد غض من أجفان واشينا. إن كان قد عز في الدنيا اللقاء بكم، في موقف الحشر نلقاكم وتلقونا. سران في خاطر الظلماء يكتمنا، حتى يكاد لسان الصبح يفشينا. لا غرو في أن ذكرنا الحزن حين نهت عنه النهى، وتركنا الصبر ناسينا. إنا قرأنا الأسى يوم النوى سورا مكتوبة، وأخذنا الصبر تلقينا. أما هواك فلم نعدل بمنهله شربا، وإن كان يروينا فيضمينا. لم نجف أفق جمال أنت كوكبه سالين عنه، ولم نهجره قالينا. ولا اختيارا تجنبناه عن كثب، لكن عدتنا على كره عوادينا. نأسى عليك إذا حشت مشعشعة فينا الشمول وغنانا مغنينا. لا أكؤس الراح تبدي من شمائلنا سيم ارتياح، ولا الأوتار تلهينا. دومي على العهد ما دمنا محافظة، فالحر من دان إنصافا كما دينا. فما استعدنا خليلا منك يحبسنا، ولا استفدنا حبيبا عنك يثنينا. ولو صبا نحونا من علو مطلعه بدر الدجى، لم يكن حاشاك يصبينا. أبكي وفاء وإن لم تبذلي صلة، فالطيف يقنعنا والذكر يكفينا. وفي الجواب متاع إن شفعت به ضيض الأيادي التي ما زلت تولينا. عليك منا سلام الله ما بقيت صبابة بك نخفيها فتخفينا.